السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم بغيت نبارطاجي معكم قصة نجاح لوحد الشخص بدون ذكر الأسامي وبدون ذكر الولاية. أول حاجة، هذا الشخص جزائري. بغيت نبارطاجي معكم القصة تاعه parce que شوكيتني. علاش؟ parce que نجح من والو، c'est-à-dire بدون رأس مال، صفر صفر. كي نقول لكم صفر دينار جزائري، صفر بلا راس مال. ماشي هذيك تاع بدون راس مال ومن بعد يقول لك بديت بمليون، بزوج ملايين، هذا بدون راس مال. donc بغيت نبارطاجي معكم القصة تاعه لعل وعسى تحفزكم شوية، وان شاء الله يا ربي تنجحوا كاملين. نبدو القصه، بسم الله على بركة الله. هذا الشخص اللي نسموه شخص شنو نسموه؟ محمد عليه الصلاة والسلام. donc هذا محمد عايش في ولاية من ولايات الجزائر، بالضبط الولايات الساحلية، يعني اللي طل على البحر، على الشواطئ. donc هذا الشخص كان يحوس على خدمة، ما لقاش خدمة. راكم شايفين البطالة، ال chômage راه داير حالة، بلا ما نحكي لكم. alors شدار؟ قاعد يخمم، وهو ما عندهش راس مال باش par exemple يكري حانوت، يعمر سلعة، يخدم حاجة، وفي نفس الوقت باغي يخدم وباغي ينجح، بصح ما عندهش راس مال. شي يدير؟ يسلف؟ ما بغاش يسلف. شي يدير؟ شي يدير؟ شي يدير؟ قاعد يدور يدور ويخمم. من بعد تلاقى ولا ميز في فصل الصيف، كان فصل الصيف، ميز باللي كاين بزاف شقق تاع ايجار ولا الكراء في فصل الصيف، هادوك les maisons ولا هادوك les appartements اللي يطلوا على شط البحر. قاعد يخمم ويقول شندير شندير شندير. جاتها واحد الفكرة. شا هي هاد الفكرة؟ قال باللي نروح نطبطب على هاد les appartements، هاد les maisons، هاد المنازل اللي يركبوا ولا يطلوا على شط البحر، ونروح ندي ارقام الهواتف تاعهم ونقول لهم باللي وكان نجيب لكم كرايه يكروا عليكم، est-ce que تعطوني كيما نقولوا حنايا تعطوني حقي. alors راح قاعد يطبطب يطبطب يطبطب. هاد الدار الاولى يدي numéro تاعه، يقول له نجيب لك كراي. الاخر يقول له واه ما صحة ماذا بيك، يقول له تعطيني حقي، يقول له صحه، المهم جيب لي ومن بعد سهل الحال. تطب على الدار الاولى، تطب على الزوجة، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، السابعه، الثامنه. المهم كانوا كاينين des appartements ما شاء الله، parce que هذيك ولاية ساحليه وطلع على الشط، donc كانوا فيها des appartements équipés، يعني ما تجيب معاك والو، و en même temps c'est-à-dire كان فصل الصيف قريب. من بعد طم ارقام تاع الهواتف تاع هاد صحاب المنازل، ومن بعد شا قال؟ شندير شندير شندير؟ خاصني نستهدف الفئة اللي تكري على هادو، على صحاب هاد الديار اللي يطلعوا على البحر. donc كيفاش نجيب انايا هاد الاشخاص؟ سهل الحال، نروح نطبطب على الناس اللي عندهم ديار باش يكروهم، سهل الحال، باينة بلي غادي يقبلوا. بصح كيفاش ندير باش نجيب les clients، باش نجيب هاد الناس اللي غادي يكرو les appartements؟ كيفاش ندير؟ غادي نروح تاني نطبطب على الناس، نقول لهم خويا ما خصكش تكري، خويا ما خصكش تكري. شادر؟ راح نقولوا سيدي حط في الفيسبوك. فيسبوك شقد تحط؟ واحدة، زوج، ثلاثة، غادي يجيك واحد ولا زوج، ما غاديش يجيك 10 و20 30. راح les groupes تاع صحاب par exemple واد سوف، تاع ورقلة، بسكرة، هاد المناطق اللي هما مناطق صحراوية ولا في الصحراء، بشار، هاد الجوايع. donc راح استهدف هاد المناطق ولا اصحاب اللي يسكنوا في هاد المناطق، parce que عارفهم بلي une fois غادي يجي الصيف السخانه تزيد في الصحراء، donc la majorité يبغوا يهودوا ولا يكروا على شط البحر. شا قال؟ شندير؟ راح les groupes تاع كاع هادو، قاعد يسقسي كش واحد باغي يكرا تاع كاش دار نطلع على البحر، وها وين جاية وها وين جاية. هيا يدخلوا يقولوا له واخويا ماذا بيك، واخويا ماذا بيك. قاعد يدخل les groupes ويحط numéro التليفون تاعه. والحاجة الذكية اللي دارها هاد ال jeune، واللي هي بخلاف كاين بزاف اللي تجيهم هاد l'idée بصح ما يعرفوش كيفاش يسوقوا لها. شا دار؟ راح صور هاد les maisons ولا les appartements اللي بغا يكريهم، دارهم تصاور شابين، راح دار un article، يعني كل مقال فيه par exemple منزل ها وين جاي ها وين جاي، الشقة فيها زعما par exemple. ثلاثة تاع les chambres، salon، douche، climatiseur، équipé. par exemple منزل فيه زوج طوابق. donc دار لهم كي المقال معهم تصاور كاع les détails، وزيد بزيادة فيها السومه. donc قعدوا يجوه ما شاء الله، الاول، الزوج، الثالث، صاي ولا يتلاقى الكراي والكراي يفوته مول المنزل ولا مول الشقة ويكري له ويدي العربون تاعه، يدي هذيك la somme تاعه. alors كون نقول لكم شحال كان يدي، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم لا حسد. كان قال لك وصل يكري ولا يربح كتر من اللي عندهم شقق ويكرو كاع الصيف. تخيلوا ما شاء الله شحال كان يدي. كان يقول لهم par exemple كل نهار، par exemple تكري 500 mille النهار، حقي 100 mille، 100 mille في النهار. يعني لا جبت لك كرا يكري عليك 10 ايام عندي مليون، كل نهار 100. مالا هو كان يدي 100 mille في النهار، وما شاء الله وصل وين يقد يكري حتى ل100 شقة، 100 appartement. تخيلوا 100 appartement هادوك 3 شهور. c'est-à-dire نقولوا اسيدي نضربو حساب، نقولوا 100 شقة في النهار يدي 100 mille، سما في 10 jours يقد يوصل حتى 100 مليون. ما شاء الله تبارك الرحمن. donc imaginez تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله شحال ولا يربح ما شاء الله. ومن بعد سيد ولا معروف، ولا اي واحد يبغي يكري سكنه directement يدير numéro، يسقسي على فلان ولا فلتان، وراه سي محمد، سي محمد معليش تعطيني numéro سيدي محمد، هي صاي ولا معروف كيما نقولوا حنايا. donc اي واحد يبغي يكري l'appartement تاعه غير الو، بلا ما يضل يشقى، بلا ما يحوس على الكراي، بلا ما يروحه، الو جيب لي كراي ونعطيك حقك، هذا ما كان. donc سي ça y est déjà ولا معروف، عارفينه بلي زعما انسان خدام وانسان قد كلمته زعما كيما نقولوا حنايا. ابيها toujours نقول لكم بلي اللي يخدم يخدم بنيته ويخدم من قلبه. اي حاجة تخدموها، اي حاجة، قالك من عمل عملا فليتقنه. donc هاد السيد بدا بنيته وكيما نقولوا حنا اجتهد وسعى، وربي سبحانه يبغي اللي يسعى ويرزق اللي يسعى. donc الواحد يسعى يسعى وربي والله غير يرزقه باذن الله. donc هذه كانت حكاية نجاح بغيت نبارطاجيها معكم باش نحفزكم، وقصة حقيقية ماشي من الخيال، وتاع ولد بلادنا جزائري. وبالمناسبة ربي يبارك له في رزقه، وربي ينجحه إن شاء الله ويزيد أكثر وأكثر، وربي إن شاء الله ينجحكم كاملين ويرزقكم من حيث لا تحتسبون. مع السلامة، مع السلامة. ما تنساوش ديروا لي abonner وخلوا un j'aime لبنت بلادكم.